الو حسين، حياك الله، شلونك؟ زين. اقول لك تروح للخماسي؟ اوه، هم مواكب. يلا عمي روح روح، في ملا في ملا. غير سالفة التعبانة. السلام عليكم حسن. وعليكم السلام، هلا ملك. شلونك؟ الحمد لله، الله أخبارك؟ يسلمك، الحمد لله. زين. يمناك يمناك. حياك الله. شلونك؟ الله يسلمك. الحمد لله. خويا حسوني، ما تروح وياي؟ ليش خويا، وين تريد تروح؟ خويا حسن، انا حروح للموكب ادق الزنجيل، ما تروح وياي؟ مهدي، انا اروح المواكب وادق زنجيل؟ روح روح انت بوحدك، انا ما اقدر. خويا ليش؟ جا انت شنو عندك؟ اخوي، انا عندي لعبه بالليل، عندي خماسي، لازم اروح. قصدك انا رايح احلم الولد. روح، الله محمد وعلي. صدق صدق، مو شقه، تعال تعال، ايش رايكم بالموكب السنة؟ والله خوش موكب. يا احمد، قصدك موكبك؟ بدون مجاملة؟ اي صدق، يعني يعني تستمر وبالتوفيق وعاشت ايدك على هذا الشغل. الله، اي والله، هذا ان شاء الله اجرني على بعد الله الحسين. عليه السلام. اي والله. حجي، اروح المنتظر هاي السنة ما افتح موكبه. إي والله. وتشوف قضيته شيء، قالوا متاذيه رجلي. اي والله، واقع قالوا، خلينا نشوف شنو وضعه. اقول لك تانون التوم يم بابا، على ما اروح كمل شغلتي وارجع. يلا بسرعه، لا تاخر. يلا. في الور لك يرحم يلا، والديك. يلا. يلا شباب، تحرك. يا علي، خليك اقعد اشغل اغاني احسن لي. اغاني ايش حسوني؟ والله صار اشغل هاي مال غنامه. خوي، يا غنامه يا دنيا، شغل لي غنامه محرم تحت سقته. يا اخوي، شغل اغاني عشان انا مكذب عليك. خويا حسن، عمي انت وجماعتنا، عمي راح تقلبونها بينا. عمي، اليوم اول يوم محرم، تحكي صدق انت؟ شغل لي غنامه، يا غنامه يا نعامه، والله ارد الحق الغنامه من اول ما اروح القاها. شني ما تدري شني؟ خويا حسن، شني هسه؟ والله العظيم روح شوف جماعتك، روح جماعتك هناك كلاب المواكب. ابو صالح يقول لي حياخذ ابن اخوك، حياخذ ولدي للش اسمه، للخماسي، يريد ياخذهم. يا خماسي حسن، يا خماسي، عمي وين اكو محرم خماسي؟ انت تصدق عمي، الوادم جاي يدق مجالس يم قدك، هذا بالمجلس، هذا الموكب يدق زنجيل، هذا اللي يوزع ماي. روح شوف الوادم قدك واصغر منك. اخوي، والله كلامك صحيح، وانا اخوي لا واحد ينصحني ولا هاي، وانا ان شاء الله راح ابدي امشي على درب الحسين واشغل لطميات، ما اشغل اغاني لان الاغاني حرام. خويا حسن، الحمد لله واشكر اني وصلت لك الفكرة وعاشت ايدك. خويا، طب للبيت وروح ويا جماعتك وخابر الجماعه، قول لهم بعد ما اروح خماسي، لا خماسي ولا غيره. الو اخو حسين، يلا اخوي جهز روحك انت والجماعه، خل نروح للمجلس. يلا اخوي حي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. همزين اليوم فليت رجلي، والله حيل خسارة وحرامات اليوم ما فتحت الموكب. يلا إن شاء الله باكر نفتحه والحسين يوفقنا. اقول لك هسه هذا عليه غير يجي، ما ادري. والله ما ادري. اي هذا اجي اجي. اجي، لا اخوي جيت. يا بعدين عن التاخير، بس انا يلا. كاني حاصر بقضيه. خلينا ندق الجرس، خلينا ندق الجرس، خلينا ندق الجرس. دقه. خلينا ندق الجرس حتى العمود ما يا ربكم ما يكهربني، ذاك اليوم متكهرب ادري عندهم. منو جانا؟ يا علي، خلنا نقوم. احنا جيتكم. حياكم الله. ايه من اخوي، شلونك؟ شنو اخبارك؟ حياكم الله، اهلا وسهلا، الحمد لله وسلمك، نقول بخير. خويا، احنا ندري برجلك تأذى وانت فليت، واحمد راح يكمل على من جيب كمل. الله يرضى عليك، انت ليش ما جاي تفتح الموكب مالتك؟ انت هسه مو فليت رجلك، ليش ما جاي تفتح الموكب؟ غير نعرف شنو السبب. حياك الله اخوي، بمناسبة الموكب، أنا اليوم يلا فليت رجلي بعد تدري، ثاني شيء الحسين يعذر، وثالث شيء أنا ضايج ومختنق كلش، ولا حسبالكم يوم، حسبالكم صار لي سنة أو سنتين ما فاتح الموكب، وإن شاء الله الحسين يعذر، أنا إن شاء الله من باكر أفتتح الموكب. اخوي، انت معذور وعبرة الحسين، والله يوفقك بحق محمد وآل محمد. والله يرحم والديكم ويحفظكم ويوفقكم إن شاء الله بحق محمد وآل محمد. رحم الله والديك، جزاك الله خير عزيزي. وانت اعذرنا، جيناك الله شاهد من الموكب لهنا، فاعذرنا، وان شاء الله احنا وياك خدمتك، وشوف شنو تحتاج والله بالموكب، مر علينا وشوف شلون نرتب لك شغل، تمام؟ انا حاكي الشباب حتى العمود يكونون وياك على المساعدة. اخوي احمد، احنا اكيد وياك، بدون ما تقول انت، قبل لا تقول احنا وياك. اي شيء شنو عنده نقص بالموكب احنا بخدمته. هو كل اللي عنده مجلس عمي، هو الليلة يبدي مجلسك مو منتظر؟ نعم. من الليلة بعد احنا بعد مجالس وموكبه عصرية. يفتحه هم نروح له، ما عندنا شيء. وين نقص عندي؟ اي شيء يحتاج. إيه. بس خلي شيء يجي. يابا اي، بس اذا يريد شيء قل لنا. شو تقول حمودي؟ ان شاء الله، ان شاء الله. احنا ان شاء الله كلنا وياك، واحنا هسه بعد نتاخر الوقت وراح نروح وصارت زحمه. اعذرنا هواي هواي ارجوك. تمام هم، يلا. حياكم الله واهلا وسهلا، والله يرحم والديكم وابوكم. تعال سلام الله. اخوي، اعذرنا على التقصير، رحم الله والديك، سامحنا هواي هواي، وارجوك سامحنا وتحسبها علينا هالمره في الورق. انت الله صدق اخوي، اعذرنا. معذورين، حياكم والله الله. اعذرنا، اعذرنا. واهلا وسهلا، حياكم الله. يلا. حياكم في امان الله. الله. يلا تعالوا توكلوا حميد.